لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو हुन में भी गुन्ना करो। تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره متاعا بالمعروف बड़ा हा حقا अलल على المحسنين चलो وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي आओ से पढ़ो أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل सुवल कहाँ से लाए चलो ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله अरे वो लकड़ी कहाँ गई बेटा تعملون लकड़ी कहाँ गई छोटी वाली بصير चलो حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين मोटा करो ऑफ तो निकाले लेकिन बारीक नहीं होना मोटा होना चाहिए لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون और है कहाँ तक खींचना चाह रहे चलो चलो पढ़ो पढ़ो والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا फाजन याद हो गया तुम दोनों को बेटा لأزواجهم मताعا إلى الحول यहाँ से वापस पढ़ो हाँ चलो या को थोड़ा और وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف في أنفسهن छोटा है أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم